جدا. فضيلة الشيخ، البعض يقول أنك ذاك نسيت جابر. جابر. ساعدت الولد. جابر، كيف حالك يا جابر؟ الحمد لله. جابر، شاهدني، انظر لي. طلع أيوة. عليه مو على الكاميرا. جابر، أبوك بياخذ الحكم في سوريا؟ بيصير لا. رئيس؟ لا، لا يريد، لا، لا يريد، ما، لا أريد. لا تظن؟ لا، لا تريد؟ لا أريد. ليش؟ لأنه بده يغير العالم. وبده يغير العالم؟ سيمنع كل نص المواد الغذائية. يا الله، سوف تمنع جميع هذه المواد فضيحة أكثر الغذائية. من سوق الحراج أنا. مثل إيش بيمنع؟ مثل إيش؟ يعني صامولي بيسمن، بيسوي لك كرش، ما بيمنعوا الشامبو، صامولي لازم يعني الخبز. تتغسل بصابون. ويعني السكر. السكر، السكر. العجين، الشاي. كيف تعيش؟ كيف تعيش يا جابر؟ بوزة طيب؟ جالاكسي. إيه. كيف تعيش إذا منع هذه؟ لا أعلم. ما تعلم. عندك يعني مشان هيك أنت ما مشاركة بدك يا رئيس. جابر؟ والله سمعتك إنك منشق. أنت منشق؟ نعم. منشق عن ماذا؟ عن الشيخ عدنان. كلام كبير يا شيخ. منشق عن الشيخ عدنان؟ ليش؟ ليش؟ لأنه بيقعد على الكرسي، وبشار عنده متفجرات وعنده أسلحة وعنده دبابات وعنده طيارات. أيوة. وعنده صواريخ. أما الشيخ ما بيقعد إلا على الكرسي، قوموا حماة، قوموا درعا، اطلعوا حماة، اطلع من درعا، اطلع. ما عنده شيء. أما بشار بيحط المدفعية، طا، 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 تروح نص سوريا. أما الشيخ بيقعد على الكرسي، يا قوموا اقتلوا اذبحوا اطلقوا سلموه للأمن، أعطوهم فلوس، أعطوهم 100 ليرة. شو هذا؟ الرجال بيقعد بيروح بيحارب بيحسب، ما بيروح بيقعد على الكرسي بيقول يا مسلمون قوموا إن سوريا تقتل، إنها تذبح، إنها تفجر. قوم أنت روح على سوريا وجاهد، مو تقعد تقعد على الكرسي. والله بشار أحسن منك، بيقعد على ما بيقعد على الكرسي وطا طا طا طا. أحسن منك، بتقعد أنت هيك، قوموا كلوا لا، وبيقوم كمان أحيانا. وانتصروا. كيف بدهم ينتصروا وأنت قاعد على الكرسي؟ اطلعوا قوموا، شو أنت كيف بدهم ينتصروا وأنت قاعد هيك على الكرسي؟ لا بيقوم أحيانا يا جابر. إيه بيقوم. إيه بيقوم ويقعد. شلون بيقوم؟ بيقوم بيروح على سوريا بيهاد؟ لا بيقوم. لا، لا. بيقوم بيحكي. الشيخ أبو يمان قصده إنه الشيخ هو قاعد على الكرسي بيقوم وبيوقف، صح ولا؟ إيه بيقوم بيبكي، بيحطوا له مقطع الناس عم يذبح، بيبكي، بيقول اطلعوا وبيوقف. إيه شو هذا؟ هذا مستحيل سوريا تنتصر هيك إذا أنت هيك. يعني هذا اللي دعاك للانشقاق؟ طبعاً. طيب وصرت الآن بصف مين؟ لا بشار ولا هذا. بالنص. ولا حياد بس يعني. عند مع الثوار. طيب أنا أدعوكم يا مشاهدينا أنكم تصيروا بصف جابر. جابر. يعني. أسس له حزب لحاله، لا مع العرعور ولا مع بشار.